الوغ السلام عليكم خوتي خواتاتي دريس دوت كوم. فيديو جديد ان شاء الله، فيديو ديال الفرنسيه في البلاي ليست ديالنا. بقى لينا فيديو ديال برودكسيون ايكريت. بالنسبه لينا كنت ديجا قلت لكم بان الامتحان الجهوي تيكون فيه لو تيكست يكون عليه دي بوين، والبرودكسيون ايكريت عليه دي بوين. يعني النص ديال النقطه ديال الامتحان الجهوي داير على ايش؟ داير على برودكسيون ايكريت اللي غالبا تيكون فقط تكست ارغيمونطاتيف. بالنسبه للتكست ارغيمونطاتيف غنعطيك واحد الشيما، ما دير والو، تبقى تهزو تحط وسط منه بواحد الطريقه معينه، وغناخذ واحد الامتحان جهوي غنابليكيو عليه. بالنسبه للامتحان الجهوي ديالنا قالك لا بين دو مور ايت اون سوليسيون افيكاس بور اتونير لو تو دو كريم. قالك بانه الاعدام لا بين دو مور ليكزيكسيون بيان لا بين كابيتال هو وسيله فعاله للتقليل من الجريمه. هذا برودكسيون كريت غنحاولوا حنا نيت كيما عطاوني في هذا الجهوي اللي 10 نقاط، غنحاولوا حنا نديروا ليه واحد الموضوع هنا. ولكن هذا الموضوع اللي عندك انا هنا راه ما صالحش غير هذا. اي تكست عطاه شوفني انت داكشي اللي غندير انا لهذا ديروا ليه نتايا. كاين شي حوايج ما كيتبدلوش هما اللي غنكتب لكم بالكحل، وداك الشيء اللي غيبقى يتبدل على حساب الموضوع هو اللي غنكتبوا حنا. مثلا مشي لون مغاير، خذ شي ورقه والستيلو خلي عندك هذا الشيما هذا. الوغ كيما كتعرف بانه برودكسيون كريت كتكون مقدمه عرض وخاتمه، لانتروداكسيون ديفلوبمون وكنختموا بالكونكليزيون. دونك لانتروداكسيون المقدمه. بالنسبه للمقدمه ديالنا انا غنعطيك المقدمه العامه. الوغ بوغ المقدمه ديالنا او لانتروداكسيون ديالنا بالنسبه للبرودكسيون اكريت غتبدا لي À nos jours dans notre société, nombre de personnes pensent que في أيامنا الحالية في مجتمعنا مجموعة من الناس يقولون أن. هنا غادي تحط شنو؟ غتحط لو سوجي. شنو هو لو سوجي ديالك؟ هو داك الموضوع اللي عطاكم في داك الامتحان. بحال مثلا خديتي مثلا هذا الامتحان هذا ديال الجهة ديال الرباط، قال لك لا بين دو مور ايت اون سوليسيون افيكاس بور اتونير لو تو دو كريم، يعني هو واحد الوسيلة باش نقصوا من العدد ديال الجريمة. دونك غنهز انا الجملة كاين هي وغنحطها هنايا، غنقول لي à nos jours dans notre société nombre de personnes pensent que la peine de mort est une solution efficace pour atténuer le taux de crime. مزيان. غنمشيو دابا لما يسمى بالاسئله ديالنا. الوغ كو دوطخ جوج لو كونترير، ولكن هناك اخرون يقولون العكس. laquelle des deux opinions doit-on défendre؟ اي من الراي يجب ان ندافع عنه. هنا الاسئله ممكن تطرح غير هذا، ممكن تطرح الاخر اللي هو شنو هو laquelle des deux points de vue semble le plus raisonnable؟ اي من الرايين يبدو اكثر raisonnable، يعني اكثر منطقيه. وممكن نديرهم بجوج، ممكن نعتمد على السؤال الاول، ممكن نعتمد على السؤال الثاني، وممكن ناخذهم بجوج. نصيحتي ديرهم بجوج لانهم بجوجهم مزيانين، وبجوجهم غادي تطول بهم برودكسيون اكريت ديالك مزيان. الا كانت شي حاجه صحيحه تزيدها. مثلا دابا المقدمه ها هي سهله، راك الشيء سهله، هزيت الموضوع شدتها كلمه هي غادي تكتبها فقط في بلاصه لو سوجي هذا غتحط هذا الموضوع هذايا. ملاحظه اخيره، ممكن بعض التلاميذ مثلا يبدلوها، مثلا عوض مثلا يديروا انو جور يدير مثلا ليشان دون نو سوسيتي اون تروف بوكو دو جون، مثلا انت خذ مثلا شفويا كي ديز كو مثلا، وحط هنا السوجي ديالي. فهمتيني اش بغيت نوصل لك؟ ممكن تاخذ هذا كلمه هو، ممكن تعدل عليه شويه وغيبقاو بجوجهم صحاح. الو ها المقدمه فكينا معاها سهله، غنحطها كلمه هي فقط. هنا شنو غتحط هذه الجمله اللي غادي تكون عندك هنايا. نمشيو دابا يا الديفلوبمون او العرض. بور لو ديفلوبمون في العرض ديالنا اش خصنا نديرو؟ اون سوي لي بيرسون كي ديز كو. هنا كتقول الناس الذين يقولون ان، وتعاود تحط لو سوجي. اين السوجي اللي حطيتي في المقدمه؟ الذي يقولون ماذا؟ هذيك وجهه النظر اللي كاينه عندك هنا. بحال مثلا وجهه النظر اللي عندنا حنا مثلا في هذا الامتحان، لا بين دو مور ايت اون سوليسيون افيكاس بور اتونير لو تي دو كريم، يعني هو واحد الوسيله فعاله للتقليل من الجريمه. soutient leur thèse par bon nombre d'arguments، يدافعون عن حجتهم بواسطه حجج جيده. دابور وغتقول هنا الحجه الاولى ديالاش؟ ديال الناس اللي مع الموضوع اللي عندك هنا. بحال مثلا الموضوع هنا قال لك سيدي الاعدام وسيله مزيانه، يعني غادي تعطي انت الارغيمون ديال انه الاعدام وسيله مزيانه. تعطي لارغيمون 1، اونسويت تعطي لارغيمون 2، اونفان تعطي لارغيمون 3. ملاحظه ممكن تعطي غير دو زارغيمون. كيفاش؟ انا غادي نشرح لك. فهاد الموضوع ديالنا اش قال لنا؟ قال لنا الاعدام وسيله مزيانه باش نقصوا من الجريمه. دونك خصني نجيب انا ارغيمون ديال مع، مثلا نعمر مثلا بهاد لارغيمون بهاد لارغيمون دو، نعمر بهم هنا وهنا، وبلاش كاع ما ندير ثلاثه. انا اكسبري درت لكم غادو زارغيمون، وبلاش انت كاع من هاد الثالث دير انت غادو زارغيمون. انت هدفك هو تحصل على نقطه محترمه في البرودكسيون اكريت. الوغ بالنسبه لارغيمون 1، سي كيلكان اساسين كيلكان دوطخ il a renoncé à ses droits humains y compris celui de rester en vie. الا شي واحد قتل شي واحد اخر راه تخلى على الحقوق ديالو الانسانيه بما في ذلك البقاء في الحياه. هذا ارغيمون مزيان باش ندافع على ان الاعدام وسيله خصها تكون. الارغيمون الثاني،
La punition doit être à la mesure du crime. يجب أن تكون العقوبة بنفس الجريمة. Si vous avez tué quelqu'un, إلا أنت تيريتي في شي واحد, vous devrez être tué aussi. إلا أنت قتلتي شي واحد خاصك أنت تقتل. دونك هذا أرغيمون واحد وهذا أرغيمون دو ديالاش ديال الحجة اللي معاه. بيان سور دابا شنو ناقصنا نديرو الناس اللي ضد. كيفاش الناس اللي ضد؟ Par contre, d'autres personnes opposant on se défendit par d'autres preuves par eux. وتعطي دابا الحجة ديالاش ديال الناس اللي ضد الإعدام. الناس اللي ضد هاد الوجهات النظر اللي عندك هنايا. حيت دابا انت درتي الناس اللي مع هاد الوجهات النظر انت حطيتي واحد وجوج. دابا خاصك دير ارغيمون ديالاش ديال الناس اللي ضد الاعدام ودير شي جوج ديال الحجج ولا شي ثلاثه نقايه وها انت ضمنتي الديفلوبمون او العرض ديالك. مثلا الوغ باش تفهمني غنعطيك دوز ارغيمون ديالاش دابا ديال اللي ضد هاد الفكره. حيت الفكره قالت الاعدام وسيله مزيانه. دابا غنديروا الحجج اللي ضد. حيت دابا ديفوندي بار دوطر بروف. Par contre, d'autres personnes s'opposant en se défendant par d'autres preuves, pour eux, l'argument l'oulani dit الناس اللي ضد الإعدام. شو مثلا l'argument l'oulani? La peine de mort va à l'encontre de notre droit humain le plus fondamental. الإعدام يتنافى مع الحق الأول لنا في الحياة والرئيسي. Le droit à la vie. الحق في الحياة. L'argument الثاني la condamnation à mort cela n'a rien à voir avec la justice. العلاقة الإعدام ليس له أي علاقة مع الحق. سي دو لا فونجونس يعني فقط هو انتقام. وهذا الشيء اللي كاين بالنسبه للديفلوبمون. كنتمنى تكون الامور واضحه. بقى لينا فقط الكونكلوزيون او الخاتمه. الوغ بور لا كونكلوزيون فينالمون ا مون بوين دو في جو سوي يا اما كتقول كونتر يا اما افيك هذاك السوجي. انت ولو شوا ديالك. مثلا هذا السوجي حنا كان عندنا مثلا الاعدام وسيله للتقليل من الجريمه. سات ايدي مي بيرسون بو ترونشي لا فيريتي ابسولي. حتى واحد ما يقدر يحكم الحقيقه المطلقه. وبيان سور كتختم بهذه كختام ديال الموضوع ديالك. غير عقل على هادي مزيان. بالنسبه للموضوع ديالكم بحال مثلا ما تبقاش تاخذ لا بوين دو في لي موان. ما كنت قاري رومو كامل سميتو لو ديرني جور دان كونداني. الهدف منه هو فيكتور ايغو انه يقنعك ان الاعدام ما مزيان. شو تجي تقول لي انا مع الاعدام؟ يعني خاصك تبين لي انك استفدتي انت من هذاك الرومو. يعني من الاحسن انا كتبان ليا شخصيا راه هي اللي درتي صحيحه. حاول تبين لي انك فهمتي من داك الرومو وانت زعما راك ضد الاعدام بصفه عامه. هادشي اللي كاين بالنسبه لا فيديو ديال اليوم. كنتمنى تكونوا استفدتوا. مرحبا بالانتقادات ديالكم الافكار ديالكم الاقتراحات ديالكم. كان معكم دريس دوت كوم. بون كوراج ا توس.